فإنه عدو للإنسان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع البلاء عن إخواننا المسلمين في باكستان. اللهم كن لهم، اللهم خذ بأيديهم، اللهم أنزل عليهم رحماتك يا رحمن يا رحيم يا كريم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا على سكرات الموت. اللهم إنا نسألك توبة نصوح قبل الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم البسهم لباس الصحة والعافية. اللهم اشفهم شفاء كاملا عاجلا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم أبواب الرزق، اللهم أبواب الرزق، اللهم أبواب الصحة، اللهم أبواب النعمة. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. عذاب النار. آمين. اللهم صل وبارك وأكرم وعنهم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.